أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. أشهد أن وإمام المتقين عليا حجة الله على الخلق. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.